هيج شوية. ثالث؟ شو ما مبين عليك، ما شاء الله ناعمة. اي، مو شنو ناعمة، انا امي. امك ناعمه، امك ناعمه. امك ناعمه. زين، وابوك؟ ابوك الناعم، مو انا. وابوك شنو؟ قوم يا عبدي عيني، وشلون بالله؟ عينك. ايه. ونام وانا هنا. حج ماكو هيك هذا. يا عبدي. هسه يا عبدي عينك. واذا تنام هنا. وليد، يا ولد، يا الباقي 25، يا وليد، يا الباقي 25. انتوا ها عمك عينكم وانتم 25 يا شرطوني. يا الباقي 25، يا الباقي. عارفين فريقنا اطلق بالسيطرة، فتشوا واحد واحد. 25 مالي عرفنا بريحة مال دجاج يا ولد. تقبل الله. اشهد ان محمد رمضان كريم طاعه. لا والله. تصير بالعباس. شنو السالفه؟ لا تصورني، حتى لا تصورني نهائيا، لا تصورني. شنو راح تطبخ؟ اسكتي. اسكت انت، لا. اسكت انت. تسمح لي عباس اجي اشوف ايش تسوي؟ خال مد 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 خال. ها؟ كنافه. ارجع ارجع ارجع. ارجع ارجع. ارجع عباس. عباس عصبي. اموت عليك. سلك. يليش يليش؟ يسألون الرسول، يقولوا له: يا رسول الله، كتلنا الجوع، عندك دولة نروح لها؟ قال: أتيكم بسوريا. قال: يا سيدي يا رسول الله، إذا خلصت خيرات سوريا؟ قال: أتيكم بالأردن. قال: وإذا خلصت خيرات الأردن؟ قال: أتيكم بالعراق. قال: وإذا خلصت خيرات العراق؟ يجاوبهم رسول الله، يقول لهم: لم تخلص خيرات العراق إلى الأبد. اسمع، انت هسه اسمع، هسه اذا تعطيني كلام زلم، كلام زلم، ها، انه كلام ما يطلع من يمك غير لائق وما تشفص وما تفشر، هسه حسابك اتصال واحد ارجعه. اسمع لك، تاج راسك اني. تاج راسي، بس انه عالي، انا عالي. واحط شنو كشواني. مو قلت انا احب لو لا؟ قلت عندي علاقه. اي، قلت حب عادي، سبحان ما يحب عيب. يعني تحبين؟ جريمة؟ صدق تحبين؟ يجوز كذب، تصريح كذب. هسه شنو، انت كذابه؟ اي، عندي. منو حبيبي؟ ما ادري، ما اقول. شنو ما ادري؟ شنو ما ما احب اقول. فسجدوا إلا إبليس. كلام الله، لا انت ولا حسب عمل، عيب تربط الاستاذ والمدح بيناتنا. تستحش هذا علي، استحيت على روحك. خرج. لحيتك بيضة. لا، انت ريحتك سوداء. لحيتك خال. هيجي. ابو اكو مؤذن ما جامع ابو سمعته. كم مؤذن هو؟ تزمان. ابوك مؤذن؟ ابو المؤذن مال الجامع، كانوا يصلون وراه 60 نفر. ايه. من اذن ولا نفر بقى. صوته مو حلو، اذن لكم مثل العباس عليكم. لا ابو، لا. والله غير يعني. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. قلت له: حقهم، حقهم ما يجون للجامع، حقهم ما يصلون. عمي، انت تطلع الاسلام من دين محمد. باقوا السماعه ويوم العالم جوانين باجر. حركة اكو، سمع الصوت. من على ابو البيت، اردع ابو البيت واشرد، ما يصير عمي، سووا لنا حل، سووا لنا چاره. وانا صار لي ساعه منتظر ومكيف. ايش تدري ايش عبالي؟ ولا حسين ها عبالي راح ينزلون اكل هنا مدينه الزائرين، هاي طلع غسل عمامته. نسوي live. ما يخالف، سوي بيتكم بغرفتكم. احنا حرين. هسه حب الشارع شارع الله، شارعك قابل. حيل اي باخ، حوبتي تسحق وتلحق وتاخذ ثلثين من الحق، اويلي حيل. تمن مالح. اي والله مالح، مو مالح. فاهي اقصد، اسف. اي والله عارفين. القص طيب. ايه. تقييم اخر فيديو. ايه. حار. اي والله. فقرة كرة وسلة، يلا 1 2 3. ركزي انت. محاولة أخيرة، محاولة أخيرة، يلا. وين مراجع؟ اصبر. عامر فاضل عبود، قدمت على فترة على مود تعيين بالحشيد، ما اعرف الوزارة الداخلية. اي بيها الخير ان شاء الله حبيبي، بيها الخير. طلع اسمك هذا. قلت وين مقدم؟ انا موظف بالبلديه عامله، هذا لقيته بالزباله. لقيته بالزباله ومخلي لك يم ال file مالتك بيريه. طالب من قناتك اتزوج. تتزوج؟ اي والله قدمت على مرة ما اعطونا، لان عندي تكتك. وين قدمت بالرعاية؟ لا على مرة. انت ويا من جيت؟ انا وابو شنب. ترى بشاربه. يلا ماشي حبيبي، سلم عليك. الله يسلمك، الله يسلمك. ها كل من 10. اكلكم وشربكم هنا باللفات. ناكل لفات. لا لا لا، ناكل لفات قواطي نشرب. تاكل قواطي؟ لك تعال، لك تعال، لك واجهني، لك تواجهني واجهني واجهني. عافية السبع. يا بالسادس. سادس؟ ايه. عافية السبع. عيدت الشعر. السلام عليكم. العراق انت والله من يعني عشان انا لاعب والله بالوزارة شاب زي شباب الرياضة، والله من ما نجم عمي، ما نجم لاعب لاعب العراق، لاعب سيد القائد بطل الصدر. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. ايش بيك من الصبح؟ يلا ولي منا. هلا ابوك لا ابو امك. كم مسجون ابنك؟ مسجون عربون ابو الخلف. ليش مسجون؟ ما ادري بيه، خليه يولي. خليه يولي ها؟ اي خليه يولي. عافية عليك، ما ترضين بالباطل. لا انا ما ارضى بالباطل، خليه يولي. عرف نفسك. سيدي روح توكل. احكي يلا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم احمد محمد ومحمد. اللهم صل على محمد وال محمد. سبحانك الله عبد الله محمد السوداني. محمد شيع السوداني. شلونك مصطفى؟ زين؟ زين الحمد لله. يعني تمام زين الامور طيبة. رجع لنا الطاولة، رجع لي اياها. اخي ايش بيك محروق قلبك؟ انت ايش دخلك بالموضوع؟ لك انا من الصبح ليش طالع على دول امي؟ ليش ما الاقي دول؟ احترم نفسك يلا. كان ابو الصيدلية ايش عليه يعني؟ اجر الله عظمك. لا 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 شرفك بزحة.